سلام زخبركم تخاتلتي مدبات إريسات نلومي استرالو مدب حزنا لكم قريبنا لنا سنة مكزتال حادش كوينات نبعد دم أفريقيا عالم بمعبالة حنبابلو أبزلات الأوان كوينات بالزمناوة أصوار مغطس عالمبر كوينات دو مبالا يتغالن أبز جيزينا عالمنا أسكع كحزب بالكوينات يقبر على كوينات روسيا يوكرين اتزعبي كوانت هنا كال وجون يقبر على أزدما أب أفريقان ما كلاي مبرعن زقبر زلو كوينو أب زحات هجرات أفريقيا زسكع كحدما وكوينات يقبر على نيوتوبيان إيرتران حويسكا بزحات هجرات أفريقيا دما وكوينات ينصلالوان على زتنها يخون حدش وجه كبارة عبد أرزبت يحوزله بس أنكي تعطن دفيتن وتعطنياتاتيو سلامن تياجن أفريقيا كابتا خيلا كوينات زيتوت هاجرات أفريقيا وننت ماليا زيبلو تفتراوي هابتي كنسن بايتا أوياتن نبعتن زخنا سلامن تيان أبز أوان سودان، إثيوبيا، ديمقراطيك ريبابليك كونغون، زوا، سهلة سهران، كبيدن زغفان وجية كايدا لوا. بالسودان تجميرنا قدمي كل تعمت أول حميازيا كلتشن إسران سلسن زجمرة وقعد حد السودان زاقيت دو كبل أي تغالن. أمونغو مرحي تهاجر زغنا جنرال عبد الفتاح البرهانن مرحي سراويت وهابي قلطف دقف زغنا جنرال محمد حمدان داقالون استفتره مفحفح سلطان نتهاجر كبيد واقع يخفل على بسنكتي استولع كوينات هيوات لعلميتن 50 شح هزبي كغط أفن كله أسات 10 مليون هزبي كام مربتو تمزابيلو ناب قرابتي هجرات كسدت تقصيبو الله 3.7 مليون هزبي هتو سبعو حاجة زيدليو الله أزي كوينات زي نتالع لي 5 مليون بزحي هزبي زلوا مبراغ أفريقاويت هجر السودان يعني والله أبزي أوان هزبي السودان نتأميتن عصبون كم استقالعه على ما ودب مقبي أبزوطو مقلتي حبيرو ملالي نايتي كوينات كساب زمسلت أتاو متقعدة تفتصيمو انتا يقبرن يخونن كمزلو زي فلتو هتعنات بناي تا أكالات تدفيروم تخافلتي نايتي أبسا كوينوم تحت قرص عانيو تكالات وهابتي أقلقلوت نبريا نبرا كوينان حيلتاتو وهابي قلطف دقف ناي بعلو منجستي كم استغلا كقلت انكالو سراوي السودان دما نكارتوم رأسا كتما سودانن كبابيان كم استغاصارا قليتو اتقجت أب دارفورن كردفانن بزخف أملكو يغطل الله أزي كم زيدون كالو حبرة أفريقيا متان سودان كيتم أغل زخونة هاجر وي ودب من سراوي قلطف دقف أفلطو كيتهب أتنكيقو ኣብ ኢትዮጵያ ቀንዲ ጠንቂ ኩናት ምዃኑ ዝነገረሉ ናይ ብሄር ፖለቲካ ምጽብጻብ ዓሌት ህርፋን ስልጣንን ዘይምዕሩይ መጠን ሃብትን ምዃኑ ይንገር ጸብጻብ understandingworld.org ከም ዝሕብሮ ኣብ 1995 ዝተመስረተ ናይ ኢትዮጵያ ናይ ብሄር ፌደራሊዝም አመንነት ክልላት ዝተመርኮሰ ዓብር እስም ምሕዳር ከም ዘፍቅድ የረድ ይኹን እምበር አመሰራርታ ናይቲ ሕገ መንግስቲ ማዕርነት ብሄራት ከምጽዩ ዝብል እምነቱ ካንተነበረ ዕላሙ ሲሒቱ ዓሌታውነት በመንጋስ አመንጎ ዝተፈላለዩ ጉጅለታት ሓያል መጥቃዕታት ከም ዝውላዕ ገይሩ አመንጎ ብሄራት ዝግበር ዘሎ ውግእ መንቀሊኡ ምጥራርን ምግባትን ቦታታት ኮይኑ ፖለቲካው ናውፂ አስዒብዩ ካብ 2020 ከሳብ 2022 ኣብ ሰሜን ኢትዮጵያ ዝተገብረ ውግእ ንክልል አምሓራን ኦሮሚያን ሓዊስካ ነቲ ሃገር ኣብ ዘይምርግጋእ የእትዋ መንባሩ ዝዝከር ኮይኑ ዛጊት ማዕልቦ ስለዘይረኸበ ዕግርግርን ውግእን ኣስፋፊሑ ነቲ መተካእታ ዘይብሉ ህይወት ደቂ ሰባት ይቐጥፋሎ ኣብ ቀጻሊ ነቲ ሃገር ናብ ዝነበራ ሰላማዊ መገዲ ንምምላስ ኣብ ታሕቲ ወሪድካ ሃገራዊ ልዝብ ምግባር ከም ዘድሊ ኣህጉራዊ ማሕበረሰብ ይገልጽ ነዚ ስዒቡ ድማ ሃገራዊ ልዝብ ይግበራሎ ግጭት እንትርፎ ብልዝብን ብሰላማዊ መገድን ብሓይሊ ክፍታሕ ከም ዘይክእል እቶም ተዋጋእቲ ሓይልታት ክፈልጡ ይግባእ ካብ ኢትዮጵያ ውጽእ ኢልና ኩነታት ዲሞክራሲያዊት ሪፐብሊክ ኮንጎ ምስንዕዘብ ድማ ጨቋኒ ባዕዳዊ መግዛእቲ ቤልጅየም ካብ 1885 ከሳብ 1960 ዓመተ ምህረት ተፈጥራዊ ጸጋታት ናይቲ ሃገር ጓሪቱ ድልዱላት ትካላት ከም ዘይህልዋ ገይሩ ድሕሪ ናጽነታ ዝነበረ መድረኽ ድማ ንነዊሕ ዓመታት ኣዝዩ ዝደኸመን ንዕልዋ መንግስታት ዝተቃልዐን ነበረ ስርዓት መብቱ ሰሴስኮ ካብ 1965 ከሳብ 1997 መንግስታዊ ብልሽውና ዝነገሰሉ ህዝባዊ ሰላማዊ ተቃውሞ ዝዕፍንን ቅሉዕ ምሕደራ ዘይነበሮን እዩ ኣብ 1994 ኣብ ሩዋንዳ ኣብ ምጽጻይ ዓሌት ዝተሳተፉ ሚሊሻታት ሁቱ ናብ ምብራቕ ኮንጎ ስለዝሃደሙ ወታደራዊ ምትእትታው ሩዋንዳን ኡጋንዳን ኣጋጢሙ ብተፈጥራዊ ጸጋታት ሃብታም ዝኾነት ኮንጎ ኮባልት ኣልማዝ ወርቅን ካልእ ማዕድናትን ዕቁር ሃብቲ
كم زلوا زفلت كوينو عطوات حيلتات نمعداني نقطاتات نمحاس لزواقو هابتا مرقم كوينو والله لعلي حدا ميتي عطوات حيلتاتن ميليشان اب ممرعاو شنخ نايتهاجر كم زنكساقسو يفلات M23 سلستن مس مخرار هايمانوت اسلمنا بستحازه ADF-ن مايا نزب تبهلو جوجلتات ركب سلازلوه قابل عليه سلاماوي حزبي زورد متقعدتات كاب جيزي ناب جيزي إنه وسخي خيدالله وتادراوي من الملات تعد مهتاناتن مجهاز سبقوي مثلا مدارك تعالبويو زتفر اللي يتصبصبات كم زحبروه اب سميناون دوباون كيفون ايترون زي قارص وقالله عدوات حيلتات ماليا زي بلوم قفعتات يفصمو جاملاو هلقيت اگديت كام دفارن مچويتن بنهري وسخالله لعلي شدشنت بتشعت مليون حزبي كام مربتو تمزابيلو طميتن حمامن حصرت حكمنا نغيسو ديموكراتيك ريبابليك كونغو ودب حبرات هاجرات سبقو حاجز كابز قبرلن هاجرات اب قدمي تسرع بزيكا ابتن وحدات منغستي زقواصرن حزب بهلا كتماتا تدارغا اب بملئታት هاجر بالشونا نغيسيو بقعد حتى قرص يلن دخوم كاب مخانو استلعل حكمنا اغلغلوت አሎ كبهلا ይካለን ስለዚህ ድማ التهاجر بحمام ايبولا كوليران عصون زعمسلو تمحلالفت حمامات بترغاغامي تطقع منغستي ديموكراتيك ريبابليك كونغو برواندا زدغفو عطقات حيلتات M23ን በአሜሪካን ቀጠርን بزمرح ናይቲ ዞባ ናይ ሰላም መርበብ ንፈለማ ግዜ ስምምዕ ምቁራጽ ሰኽሲ ኣብ ዶሓ ርእሰ ከተማ ቀጠር ኣብ ዝሓለፈ ሐምለ 2025 ተፈራሪሞም እዚ ዝተገብረ ስምምዕ ኣብ ቀጻልን ዝግበር ስምምዕ ሰላም ባይታ ብምጥጣሕ ኣብቲ ውግእ ዝሳተፉ ንዘለው ሓይልታት ስምምዕ ምቁራጽ ሰኽሲ ክገብሩ ዘኽእልዩ كلتيهم وجنات ملوات مروخات كجبرو أب سممع بتصحم علوه. التسممع نت مقرأ سخسي زفرس أكل زقطع قدم كنتوكا أنت زين برا قطر معوات نايت سممع بقدامنا أبيد كلتيهم حيلتات مهلاو جليسا. رويترز منغست كونغو بمتقاس ابزو صو حبريتا ابز سممع نمبصح درخيت منغست امريكا ازي حيال منبارو يرد يخون امبر اتغچت كقصل مخانو صصبات يردو عطو جوجل M23 مقراص تخسي دحر مفرامو اب سمين كيفو ابز ركب استفلاليه زوباتات مستدغفتي منغست كونغو زخونو ميليشاتات وازلاندو تواغيو وهابق قال M23 لاورنس كاموكا منغستي ديموكراتيك ريبابليك كونغو بمبرقاوي كفالة هاجر سراويتن كبيد براتن بخلو كرنعات اختيتو قبل على سلاماو هزي متقعت بمفصام نتي زبزح سممع تحسو كبل كاسيسو ازي كاكل دما World Population Review استبهله منطي حبريتا كمزغلصو ابزوبا سهله سهارا نسنغال غامبيا بوركينا فاسو مالي نيجر موريتانيا غيني تشاد كاميرون نيجيريان زحقف زوبا بوركينا فاسو مالي نيجرن ابكينا تشميمن علوا ابزن هاجرات زغاطم قرጭት ካብነዊሕ እዋን አትሒዙ አማንጎ ዝተፈላልዩ ቀቢላታት ዘጋጥም ንብረትን መሬትን ዝመበገሲዩ ዘይምርዳዩ بحصرت قنوع محدران ፖለቲካዊ ቀውስን ዝውቀሳ መብዛሕተን ሃገራት ሳህለ ሰሃራ ዜጋታተን በመንግስቲ አስራራሓ ብልሽውናን ሰናይ محدران ስለዝሳቀ ዕጡቃት ሓይልታት ከም ዝፍጠሩ ገይሩ እቲ ህዝባዊ ወጻዓ ናብ ዕጥቃዊ ቃልሲ ኣምሪሑ ኣብቲ ዞባ ዘሎ ገዘፍቲ ግጭታት ሰፊሕ ምምዝባል ፈጢሩ ብሚልዮናት ዝቁፅር ህዝቢ ተጸባይ ሰብኣዊ ሓገዝዩ ከምኡን ብግብረ ሽበራ ስሞም ኣብ ቅድሚት ካብ ዝስራዕ ማለት ምስ አልቃዒዳን ICIS-ን ርክብ ዘለዎም ዕጡቃት ሓይልታት ንዓብን ዕግርግርን ብምፍጣር ኣብቲ ዞባ ብምዕላምን ሰላም ጠፊኡ ዕግርግር ከም ዝነግስ ገይሩ ኣብተን ሃገራት ኣስፋፊሑ ዝርከብ መዳርግቲ ኣልቦ ድኽነት መረረ ኣጋዲዱ ህዝቢ አንጻር መንግስቲ ክልዓልን ናብ ብረታዊ ቃልሲ ከምርሕን ገይሩ ድርቂ ምድረበዳነት ኣብ መንጎ ሓረስቶትን ጋሶትን ዝግበር ናይ ማይን መጋሃጫን ምፍኽኻር ግጭት አንጊሱ ምትእታው ባዕዳውያን ወታደራውያን ሓይልታት ማለት ቻይና ሩስያን ፈረንሳን ንምንቅስቃስ ድሌታት ጂኦፖለቲካ ሓላሊኽወዩ ኣብ ዞባ ሳህለ ሰሃራ ብዝፍጠር ግጭት በኣሽሓት ዝቁፀሩ ህዝቢ ክሃለቕን ከሎ ብሚልዮናት ዝቁፀር ድማ ኣብ ውሽጢ ሃገሩ ተመዛቢሉ ካብ ሃገሩ ወፃኢ ውን ዝተሰዳሎ ብሰንኪ ኩናት ንጥፈታት ሕርሻ ስለዝተዓነቐፈ ቀረውን ስለዘየለ ውሕስነት እኽልን ዝተመጣጠነ ምግብን የለን ምዕናው ትሕቲ ቅርፂ ምድስካል ንግዳዊ ንጥፈታት ድሩት ወፍርን ቁጠባዊ ዘይምርጋዕን ነተን ሃገራት ይሕቕኖን ኣሎ እቲ ውግእ ናብ ጎረባብቲ ሃገራት ሰጊሩ ነቲ ሰፊሕ ዞባ ሰላም ከሊእወሎ
ኣብቲ ዞባ ስግረደባዊ መጥቃዕታትን ምዝውዋር ወታደራዊ ኣጽዋርን ዛይዱ ኣፈላላይ ቀቢላታት በሪኹ ርክብ ማሕበረሰብ ፈሪሱ ኣብ ልዕሊ መንግስትን ኣካላት ጸጥታን ዘሎ እምነት ተዳኺሙ ኣብያተ ትምህርቲ ተዓጺ ወይ ድማ ፈሪስዩ ድሕሪት ዝተመልሱ ፕሮጀክታትን ዝተዳኸመ ናይ ልምዓት ትካላትን በዚሑ ንሃገራ ሳለሳራ ምሕያል ልዕልና ሕጊ ምኽባር ምክልኻል ብልሽውና مقام ديمقراطيان تكالات مهلاو فتحن وصيتاو بوليسن ممحياش أكالات تصتا كلهم بهيراتن محبرسباتن بمعرم الستاف مقلاي زنبرك رحنتي هاجراو عرقي مقبار أنصار قبر الشبرا دو مبال متحقاز أكالات تصتا نمبتاخ ركب أشبرتي حيلتات محتات زباوين هاجراوين حاجزات فتح كم زغل ودب حبرات هاجرات دقيمو يقلت زي خبركم تخاتلتنا نلومي زدالنا يا مدب أبزي تزازيمولو زغط المدباتنا كتكالاتولو بخبرنا عدم